مزمور 6، يا رب لا توبخني بغضبك ولا تؤدبني بغيظك، ارحمني يا رب لأني ضعيف، اشفني يا رب لأن عظامي قد رجفت ونفسي قد ارتاعت جدا. وأنت يا رب فحتى متى؟ عد يا رب نجي نفسي، خلصني من أجل رحمتك، لأنه ليس في الموت ذكرك، في الهوية من يحمدك؟ تعبت في تنهدي، أعوم في كل ليلة سريري بدموعي، أذوب فراشي، ساخت من الغم عيني، شاخت من كل مضايقية. ابعدوا عني يا جميع فاعلي الإثم، لأن الرب قد سمع صوت بكائي، سمع الرب تضرعي، الرب يقبل صلاتي. جميع أعدائي يخزون ويرتعون جدا، يعودون ويخزون بغتةً.